pour cette introduction. C'était donc la finale de la FA Cup, la finale tant attendue, une finale de prestige. Brahim Khater, deux grands clubs. صحيح أقدم كومبيتيسيون دو فوتبول على وجه الأرض بطبيعة الحال. احنا on le souligne, on n'arrête pas de le souligner خاطر في برشا بلدان الكوب ولات حاجة اوبسيونيل. نحب نذكر اللي يتفرجوا فينا اللي لا FA Cup est non seulement la plus vieille compétition, le plus vieux tournoi du monde du football, mais c'est le match de foot le plus regardé de l'année. نهار الFA Cup في انجلترا الناس الكل تتفرج في الفينال. وعندك 90,000 في ويمبلي دز. Les amateurs, les professionnels, الناس الكل c'est un événement national في انجلترا la finale de la FA Cup. سي ان تيتر كي سون شارم والFA كاب معناتها سي هذاك هو تاريخ الكرة معناتها تقعد ديما ان تيتر. C'est la beauté du football. C'était une finale de prestige. Le titre de l'FA Cup, c'est un monument. وبالنسبة surtout à part c'est une finale de prestige, c'est une finale à enjeu. C'est-à-dire que ce n'était pas معناها une FA Cup زينة نتاع دوبلي ولا تاع تريبلي. l'FA Cup نتاع اليوم هي مصير nos deux clubs. Deux équipes qui يحبوا يصوفوا السيزون يحبوا يخرجوا بالتيتر. وكل ايكيب تعدت في السيزون تاعها بدي او اي دي با تعدت بدي مون ديفيسيل معناتها سيتي لو ماتش بور سوفي لا سيزون. كل واحد فينا il veut sauver sa saison. Donc grosso modo finale qui a été divisée, chaque équipe a joué une mi-temps. Oui. Bon, c'était un match très dur, c'était un match serré, اللعبة الكل تحسرت. Bravo على الكلمة serré. Oui, serré c'est le mot qui résume. وبراتيكومون كي تشوف كل ايكيب ريكونستركسيون دو جو تصير من الشيم تاع ليكيب الاخرى معناتها ليكيب الاخرى ان بال بيردي ولا ان بال طايش كيما جاجا ليكيب الاخرى نيفو تعرف يتقارب برشا فريمون. لا سيتي ان جو تري سيري وسيتي ان ماتش تري زونجاجي وكل شيء ما فماش برشا معناتها دي زوكازيون ماهوش هكا اللعب محلول على لي كولوار وفما دي سونتاج دي زاكسيون رابيد. احنا صحيح البونتو نتاعنا جاب الاكسيون رابيد ماتش تلعب على لي ديتاي صغار ياسر ماتش تري زونجاجي ماتش فيه اما رينا ان فوليوم دو جو كبير ياسر ما بين دقيقه 60 دقيقه 70 دي زاكسيون رابيد. فاي اريفي ابراهيم ما تسبقش الحدث. دونك احنا اون ايتي ان 4-1-2-1-2 دونك كالعاده في التفلسيف. غروسو مودو التكتيك هذيا c'est un 4-3-3 défensif. من الاخر si on peut résumer avec une charnière centrale Chris Smalling Jones. علاش جونز؟ عنده بدايته معناتها ما ظهرش. صافي قداش اللي ما كورش جونز عياري 2 mois et demi. دونك هوني من اللي زلحها كونتر توتنهام ماريتوش يهبط فيه في le match le plus important de l'année alors que Bailly il est dans le groupe. بس اللي صار كيهبط في الليل كونتر اشبيليا وعنده بدايته ما هبطش تيتولير. ما عادش فاهم لي شوا نتاع مورينيو. Bon, les deux arrières, bien sûr, les trois pivots titulaires, c'est le milieu typique de United. Les deux arrières qui entrent, ils font un milieu. Mais la nouveauté de cette tactique, c'est les trois de devant. Donc, c'est un triangle inversé. Donc, Lingard avec deux attaquants, Rashford ou Sanchez. Donc, non seulement, c'est deux nouveautés. C'est un triangle inversé اللي احنا مانيش مستثمرين بيه جمله معناها احنا نكونوا بزوز جامي. En plus c'est une attaque من غير لوكاكو اللي هو معناها لا بيس سنترال دو جو اوفنسيف تاع يونايتد. دونك احنا تشكيلتنا elle était très atypique اليوم. برشا احنا بالعكس سي لو كا كونترير تشكيله تيبيك على الاخر لان الشارنير ديفونسيف المره دي فيها غاريكال فيها روديغير فيها سبيليكويتا. روديغير غاريكال ما لناهمش برشا السيزون هذه مع بعضهم اما روديغير اليوم اللي تي تري دور فك برشا كور ما روح وتكليس قدامهم اللي نقولوا كونتيرينا باكايوكو اليوم ما فماش برشا دي الشيء كان في نهارو معناتها ماتش اكسبتابل بدا يرجع باكايوكو من جورني من ماتش ليفربول. خلينا نقعدوا في الفورماسيون احنا الحق ما تبعش برشا تشيلسي mais à Hasmarid c'est un milieu très dense. Milieu معبي على الاخر. Vraiment Conte il a voulu prendre le milieu à son compte. Oui. Avec donc 1-1 بعد هازار وفما جيرو اليوم جيرو سي ان جوور اللي عنده بوتنسيال جيرو قاعد il le prouve
من اللي بدا ياخذ في فرصته بدا ياخذ في طون دو جو قاعد يلبروف برسم جوار ياخذ كورتو جوار يسو بلاس بيان سور تيران معناتها il est sur une entame باهيه. بون ربحتوا لا باتاي دو ميليو افيك تشكيله كما هكا معناها ما تنجموش نتوقعوا حاجه اخرى في ماتش ويد Oui, c'était Donc voilà, c'était- match gagné sur le plan tactique اكثر من حاجه avec un peu de chance. تنحكيو على deuxième mi-temps اللي فما لو فاكتور شانس كبير برشا avec toutes ces occasions manquées. سي لو شانس نتاع لو ديرنيي ماتش موجود. Mais هذا c'était pour نقعدوا معناها نحكيو على لي تاكتيك. ان بون ريتم في الربع ساعه الاولى. انا جي تروفي كو الربع ساعه الاولى سيتي با معناها الربع ساعه الاولى نتاع فينال تاع اف كاب هكا نستناو بعضنا نحسب لك وتحسب لي خايف كل واحد خايف من الاخر. فما ديزاكسيون الكره فيسا ما C'était un premier quart d'heure relâché, sans complexe. معناها vraiment الولاد زوز les deux équipes كوروا معناها sans complexe في الربع ساعه الاولى. J'ai bien aimé le rythme de خاطر انا نعرف معناها نستنس بلي فينال الربع ساعه الاولى تفد مسكره على الاخر هكا ولا لا ولي زاكسيون رابيد فهمنا الكره من الكولوار فيسا ما دخلت لي 18 Vraiment, c'était un très bon rythme الربع ساعه الاولى. Les deux équipes, ils jouent leur saison sur ce titre. Les deux équipes, vraiment le niveau. Dommage, Thomas a une première moitié de saison catastrophique. Vraiment, la qualité de l'effectif et du jeu de Chelsea ما يبعدش برشا على شنو احنا برشا حاجات تفسر شنو صار السيزون هذه وشنو ما صار. لازمنا هذا سوجي ا ديفلوبي. Oui. Inch'Allah, bon, Inch'Allah, tout matin, vous avez le bilan de la fin de saison. Ahna, Inch'Allah, bientôt, stay tuned. باش نعملوا une vidéo نعملوا فيها le bilan de la saison de United. Inch'Allah, انتم زاد تعملوا حاجه سيميلير. برشا حاجات ا ديفلوبي. باهي باش نحكيو برشا على الاربيتراج راهو كان خليكم ايمن في الفيديو هذيا. Ça a été un match qui a été vraiment pratiquement dominé. L'arbitrage, il a joué un rôle central. كان معناتها عنصر رئيسي في الماتش نتاعو وهو راهو الاربيتراج في انجلترا نلاحظها معناتها اللي عندهم دي جوج قويين على الاخر في انجلترا خاطر الجوج سي اسونسيلمون الفيزيك يبدا الفيزيك حاضر معناتها لور جو يطلعوا معناتها يجيبوا. انت عاجبك الاربيتراج في انجلترا؟ انا جوست عرفني لا سي تري كريتيك. جي با ديفلوبي ليدي قلت لك انا صباح لك القسطاني تعجبني الكاليتي نتاع الجوج اما فما لو غران ديفو هو تو سكي اوبستركسيون تو سكي كونتاكت تو سكي اغريسيون تو سكي تاكل بار ديريير فما ديزاكسيون تبدا فوت ولا حاجه ما تتزفرش هذه هي بيتيت لو بوين فيبل نتاع لي زاربيتر في انجلترا برشا ديكو فرون على 18 والكل ما يتزفروش. فما ديزيكيب معناتها فما ماتشوات برشا كيبات تحرموا من دي بينالتي من دي كوفرون قراب معناتها هذا لو غران ديفو نتاع الاربيتراج في انجلترا. الاربيتراج في انجلترا اليوم الا دي سو مش ما نحكيش اليوم نحكي سورتو لا سيزون الا دي سو بالحق الا دي سو. D'ailleurs, ce n'est pas il n'y a aucun arbitre anglais pour la Coupe du Monde. Bien que les juges si je ne me trompe pas, باش نوريكم قداش le niveau de l'arbitrage en Angleterre il est catastrophique. Et non seulement c'est un niveau faible, mais en plus ils sont têtus. Ils ont refusé le VAR. Non, les clubs anglais. Les clubs anglais ont voté et donc la majorité elle a voté contre le VAR. Donc انت معناها النيفو نتاعك تعيس وتجيك une technologie certes ماهيش parfaite ماهيش encore prête لكن هي c'est un outil. لا شو c'est un outil d'assistance. انت حالتك حليله ما عندك حتى اربيتر ماشي للكوب دو موند كيفاش تو ريفوز سيت تكنولوجي لا بيان كو فير صحت الراس انا جو لا فوا صحت الراس. تفرجت في ماتش في ليفي كاب وست برومويتش ليفربول 3-2 الماتش توقف برشا مرات ما عادش نتفرج في الكوره. تصفيق على ابراهيم كيفاش تفرج في ويست بروم ليفربول ما عادش فما كوره لا بالحق ما عادش فما كوره ضربتين الماتش يتوقف من الفار ما عادش تفهم منه شيء. دونك نحكيو برشا على الاربيتراج qui a joué un rôle central في الماتش هذايا. باهي la faute de Bakayoko il y avait pas faute. عرفت انا هي لا فوت اللي في 18 minute انت وقتها وقلت لي باكايوكو هذا باكايوكو في ان بون ماتش. عك الروح باكايوكو اون تيغي معناها يضرب في روحه ولا شي فهمتش عك الروح باكايوكو خاطر عدت برا من 18 اون بلوس عياري امان لا تنضم. لا باكايوكو خاطر هو عاش بيريود نتاع شوت بالرسم الجوار ما عادش يعطي في روندمون عاد السيري نتاع اطرح خايبه باكايوكو هو سي ان جوار عنده نحكيو على فوت لاكسيون. انا تو فما فرق ما بين فوت واضح وفما ما بين ان اتاكون انتيليجون اللي يجو لا فوت ويعرف كيفاش يجيبها فهمت. ان بوتي كونتاكت
يجيبه يحصل الاربيتر في الفخ وما بين باكايوكو اللي يمشي يضرب روحه قبل ما الاخر يضربه هكا ولا سي سا سكو جو ريبروش فما حتى اكسيون تاع فيكتور موزيس معناتها اكسيون بيتك هكا طيش انا ما سيتكش تاكل شليونغ donc il n'y avait pas faute, bien joué monsieur l'arbitre. Donc la faute à la Alexis, kif kif, il n'y avait pas faute. Ou l'action de Phil Jones, bon, j'ai pas vérifié l'emplacement de peut-être le penalty sifflé par monsieur l'arbitre, ben, c'est un penalty. Je n'ai rien à dire. C'est un tacle, peut-être pas par derrière, mais c'est un tacle dans la surface. Donc qui dit tacle dans la surface dit danger, dit risque non calculé. C'est un tacle engagé. Il n'a pas touché le ballon. Hazard, très intelligent, a bien joué le coup. Fama Sirk Phil Jones. اللي ما تاكلش بها وحلت يد ازار فتيحه زادت على اكسنتوي معناها في لي كاميرا لا غروسيرتي دو لا فوت لينورميتي دو لا فوت كيفاش انت معناها تو في معناها ان تاكل كوم سا معناها انا جو تروف بالحق سيت فينال سي فيل جونز اللي عطاها لكم كليميت كادو فريمون راتي سون ماتش هذا هما اللي طرح الكبار ان جوار اللي رات سون ماتش تروح يتقلب عليه ملا غفاص مش اول طرق تو انت ليك 3 شهور ما كورتش فريق معناها كون معناها ما تريسكيش معناها ماكش ليه تو فيل جونز عمل ان تاكل نتاع ان جوور اون بلين كونفيونس علاش كان فهمتني ابراهيم نتاع الديفونسور اللي يلعب كل جمعه ويلي سور دو سي جيست علاش كان فهمتني فهمتك وهو معناتها ضيع سمحت انا ليش راني ما كورتش ما نعملش ان جيست كيما هكا نلعب الريسك ليه خاطر مازلت معناها ما عنديش لو ريتم دو لا كومبيتيسيون كان ينجم يمشي معاه كتف بكتف صحيح ويسكر على اللونج على هازارد وكهو خاطر ازار هو سي ان تاكل بيت وكهو سامحني بون انا ما نتبعش برشا تشيلسي ابراهيم يفا مو كوريجي سي جو مو ترومب ايدن هازار est un faux gaucher, c'est un joueur qui joue sur le côté gauche, il casse à l'yamine ou il shoot. La position la plus dangereuse d'Eden Hazard, هي على اليسار مش على اليمين. يدخل من اليسار. ما نقولش impossible يماركيها. أما ce n'est pas la position préférentielle d'Hazard. صحيح. دونك أنت تقراه الجوار هذاك. دونك انت الجوار هذاك تقراه هو ضاحك باش يعمل باش يكروازيها وباش لكن احنا نعرفوا ازار معناها مش ديما يكروازي الاكثريه يعمل الانتيريور يدخل على الكوتي غوش يكسر يسوغ سونتر دونك ما يسنترش طول ازار يطول كورته ومن بعد يكروازي ومن بعد يعاود ممكن كان باش يماركيها مي سي با لا بوزيسيون بريفيري ديدن ازار دونك انت امشي مع كتف شوفوا وين يوصل حاول كنطرها تضرب فيك الكوره ما تعرفش اما tu ne fais pas un tacle assassin كيما هكاكا تعمل تاكل كيما هكاكا كان الكره سي داخله للفيليه معناتها كان ما تعملش تاكل هذاك الكره ما تدخلش وديجايا مسكر لونجل بكدا بون اسمعني باش نمرض انا توا زيد سي ان بينالتي يتصفر معناتها بيان سور هازار سبيسياليست دي بينالتي دايوغ هازار il a fait un très grand match اليوم لعب ماتش كبير